السلام عليكم اخواني اخواتي مشاهدي ومتتبعي قناه الومنيوم الحلو. رجعنا لكم بفيديو جديد. هذا الفيديو ان شاء الله اللي غادي نشوفوا من خلاله حمام في السكن الاقتصادي، وتشاهدوا معنا كيفاش استغلينا المساحات ديال هذا الحمام، اللي كتعرفوا جميعا انه الحمامات ديال السكن الاقتصادي المساحه ديالهم ضيقه، وكيفاش حولناه من حمام ديال السكن الاقتصادي لحمام ديال السكن راقي. نتمنى من الله عز وجل ينال اعجابكم الفيديو. ما تبخلوش علينا بالاشتراك في القناه وتفعيل زر الجرس باش يوصلكم كاع الجديد ديالنا. السلام عليكم.